السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. في هذه الحصه دي ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 15 بالنسبه لي سويت دي فونكسيون. التمرين هذا اللي قال لك سوا اي هو الانترفال 0 1 اي اف ان دو اكس كتساوي لنا ان او كاري اكس على بويسونس ان عامل هاد واحد ناقص اكس. السؤال الاول قال لك ديتيرميني لا ليميت سامبل اف دو لا سويت دو فونكسيون اف ان راه باين سور لانترفال اي. اذا هنا اول سؤال غادي نجبدو la limite simple sur i يعني نجبدو f de x. إذا باش نجبد f de x خصني نحسب ليميت كون n tend vers plus l'infini ديالت fn de x في الانترفال 0 1. هنا دائما كنقول لك انا بدا بلي بوغ. شوف لي بوغ يعني بوغ مثلا x ايكال 0 شنو هي fn 0؟ fn 0 عوض x بزيرو يعني n او كاري 0 على بويسونس n عامل 1 ناقص 0. هاد 0 هادي غدي كلشي ل 0 يعني كتساوي 0. يعني الليميت كون n طون فيغ بلوس لانفيني ديال fn 0 كتساوي 0. ثاني حاجه نشوفوا واحد بور x ايكال 1. هنا fn ديالت واحد شحال كتساوي؟ هي n او كاري واحد أس n عامل واحد ناقص واحد. واحد ناقص واحد زيرو، إذا داكشي كامل غيمشي لزيرو. يعني ليميت كون n طون فيغ بلوس لانفيني ديال f1 دو 1 إيكال زيرو. بقات لينا الحالة الأخيرة هو cx أبارتون لانترفال 0 1. خصنا نحسبو الليميت في هاد لانترفال 0 1. هنا الليميت كون n طون فيغ بلوس لانفيني ديال f1 دو x هي نفسها الليميت كون n طون فيغ بلوس لانفيني ديالت n او كاري x على بويسونس n عامل هاد واحد ناقص x. يعني هي ليميت كون n طون فيغ بلوس لانفيني ديالت n او كاري اكسبونونسيال nx عامل واحد ناقص x. عفوا ماشي اكسبونونسيال nx ولكن اكسبونونسيال n ln x. علاش؟ حيت هاد x أس n شنو هي x أس n؟ راه هي الاكسبونونسيال ديال ln x أس n. وهنا شنو هي شنو هي ln a على بويسونس n؟ راه هي n ln a. يعني هاد الاس هذا ممكن يهبط، فغتولي كتساوي هادي هي الاكسبونونسيال ديال n ln x. عليها بدلت x أس n بالاكسبونونسيال n ln x. حنا فين عندنا x كينتمي؟ x راه كينتمي لانترفال، هنا راه المجال مفتوح لانترفال اوفير 0 1. مين كيكون x كينتمي لانترفال 0 1 شنو كنعرفوا على ln دو x؟ كيكون اصغر قطعا من 0. مزيان في لانترفال 0 1 راه ln دو x كيكون اصغر قطعا من 0. وكنعرفوا واحد القاعده ثانيه الوغ ليميت كون n طون فيغ بلوس لانفيني ديالاش ديالت n او كاري اكسبونونسيال ديالت n ln x كتساوي 0. علاش؟ عندنا واحد القاعده كتقول لك بلي ليميت كون n طون فيغ بلوس لانفيني n على بويسونس الفا اكسبونونسيال بيتا n هذه كتساوي 0 تساوي 0 سي بيتا اصغر قطعا من 0. ولا لاحظتي ان الالين دو اكس راه اصغر قطعا من 0 في الانترفال 0 1 يعني هذه كتساوي 0. ولا كانت الليميت ديال هذه كتساوي 0 راه مباشره يمكننا نقولوا هنا اصلا عندنا واحد ناقص اكس ماشي بدلالته الليميت، يعني ممكن يخرج برا، فغتبقى واحد ناقص اكس في الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفينيت ان او كاري اكسبونونسيال ان الين اكس وهذا كتساوي 0. واحد ناقص اكس 0 راه هي 0. يعني انه الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال اف ان دو اكس كتساوي 0. هادي فين؟ في الانترفال 0 1. اذا دابا الا كانت اكس كتساوي 0 راه الليميت 0. الا كانت اكس كتساوي 1 راه الليميت 0. الا كانت اكس كتنتمي لانترفال 0 1 اوفر فشنو؟ فراه الليميت حتى هي كتساوي 0. اذا في جميع الحالات كتساوي 0. اذا شنو يمكن لينا نقول هنا؟ راه مثلا نكتبو اذا راه لا سويت دي فونكسيون f1 converge simplement
vers, simplement sur l'intervalle 0,1 vers la fonction nulle. شو راه converge vers 0 يعني راه converge simplement vers la fonction nulle sur l'intervalle 0,1 يعني دابا f de x بالنسبه لهاد l'intervalle 0,1 إيكالا 0. مزيان. دابا اجي ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني اللي شنو قال لينا؟ السؤال الثاني اللي قال كالكولي لانتيغرال سور اي ديال اف دو اكس دي اكس. اذا السؤال الثاني الكالكول ديال اش؟ ديال لانتيغرال سور اي ديال اف دو اكس دي اكس. اي هو الانترفال 0,1 يعني هاد الانتيغرال سور اي ديال اف دو اكس دي اكس ما هو الا شنو؟ هو الانتيغرال من 0 ل 1 حيت اي هو 0,1 ديال اش؟ ديال اف دو اكس دي اكس. يعني هو الانتيغرال من 0 ل 1 شنو هي اف دو اكس؟ هي 0 دي اكس. والانتيغرال من ا ل بي ديال 0 دي اكس راه هو 0 يعني هذا راه هو 0 يعني هذا راه هو 0. مزيان حنا جبدنا هذا بسهوله. دابا بالنسبه للسؤال الثالث اللي قال لك كالكولي لانتيغرال سور اي ديال اف ان دو اكس دي دو اكس. اذا السؤال الثالث اللي قال لك كالكولي لانتيغرال سور اي ديال اف ان دو اكس دي دو اكس. اذا نجيو نحسبوا هذا الانتيغرال هذا. لانتيغرال سور اي ديال اف ان دو اكس دي دو اكس ايكال لانتيغرال شنو هو اي؟ هو 0,1 ديال اف ان دو اكس دي دو اكس. يعني هو لانتيغرال من 0 ل 1 شنو هي اف ان دو اكس دي دو اكس؟ هي ان او كاري اكس عامل 1 ناقص اكس دي دو اكس. هنا اكس على بويسونس ان. لاحظ معايا هاد ان او كاري لانتيغرال بدلاله اكس ماشي بدلاله ان يعني ممكن تخرج. يعني هاد لانتيغرال سور اي ديال اف ان دو اكس دي اكس كتساوي هي ان او كاري في لانتيغرال من 0 حتى 1. هنا يمكننا نشرو عندك اكس اس ان في 1 هي اكس اس ان و اكس اس ان في ناقص اكس هي ناقص اكس اس ان زائد 1 دي دو اكس. يعني لانتيغرال سور اي ديال اف ان دو اكس دي دو اكس كتساوي هي ان او كاري. هنا شنو هو البريميتيف ديال اكس على بويسونس ان؟ هو اكس على بويسونس ان بلس 1 سور ان بلس 1. وشنو هو البريميتيف اكس على بويسونس ان بلس 1؟ راه هو اكس على بويسونس ان بلس 2 سور ان بلس 2. هادي من 0 حتى ل 1. اذا هنا غادي نعوض بواحد ومن بعد نعوضو بزيرو. اذا نجي نعوضو هنا بواحد ومن بعد نعوضو بزيرو. اذا هنا ان او كاري برا هي عوض بواحد. هنا 1 اس ان زائد 1 هو 1 مقسوم على ان زائد 1 ناقص 1 اس ان زائد 2 هو 1 مقسوم على ان زائد 2 ناقص بدا تعوض بزيرو. 0 اس ان زائد 1 على ان زائد 1 هو 0 على ان زائد 1 ناقص 0 اس ان زائد 2 هو 0 على ان زائد 2. مزيان. اذا يمكن لي نكمل هنا. اذا ها ان او كاري مضروب فاش هذه كامله مشات للزيرو. اذا بقات لي هي 1 على ان زائد 1 ناقص 1 على ان زائد 2. يمكن لي واحد المقامات هنا عاسولي لي هنا ان او كاري مضروب فاش واحد المقامات. المقام واحد هو ان زائد 1 ان زائد 2. اذا هنا خصك تضرب في ان زائد 2 فغتولي لك 1 في ان زائد 2 هي ان زائد 2 ناقص هنا خصك تضرب في ان زائد 1 ناقص ان زائد 1 هي ناقص ان ناقص 1. مزيان. اذا بالنسبه ليا لانتيغرال سور اي ديال اف ان دو اكس دي دو اكس شحال كيساوي؟ هو ان او كاري عامل هنا شنو؟ ان مع ان تختزلات وجوج ناقص 1 هو 1 مقسوم على ياش؟ على ان زائد 1 في ان زائد 2 نشرى ان في ان هي ان او كاري ان في جوج هي جوج ان 1 في ان هي ان و1 في جوج هي جوج. مزيان.
اذا هاد لانتيغرال سوغ اي ديال اف ان دو اكس دي دو اكس شنو كيساوي لينا؟ هنا ان او كاري في هادشي غندخل ان او كاري، يعني هو ان او كاري على ان او كاري زائد جوج ان زائد جوج. اذا هذا شحال هو؟ هو ان او كاري على ان او كاري زائد 3 ان، عفوا هنا ماشي زائد جوج ان، حيت جوج ان زائد واحد هي 3 ان، زائد 3 ان زائد جوج. مزيان. اذا نمسح هذا السؤال، بقى لينا نمسح هذا الشيء اللي حلينا، بقى لنا السؤال الاخير. شنو قال لنا السؤال الاخير؟ قال لك دودوير سي لا كونفيرجون اي اونيفورم او نو. اذا هنايا غير دودوير هي كاستنتاج واش هاد الكونفيرجون هادي اونيفورم او لا. هنا بما انه خدم لانتيغرال فمباشره انت خصك تفكر في التيوريم دانتيغراسيون. اش كتقول لنا التيوريم دانتيغراسيون؟ الا كانت اف ان كونتيني sur داك l'intervalle I و Fn converge uniformément sur I، فهنا مباشرة شنو؟ راه ما نكتبهاش تما ومبقاتلياش المساحة. إلا سميت هادي بالبروبوزيسيون بي، فهاد البروبوزيسيون بي شنو هي؟ هي الليميت كون ان طون بلوس لانفيني ديال لانتيغرال من زيرو حتى واحد، ماشي مشكل واش زيرو ولا واحد، المهم سيغ داك إي ديال اف ان دو إكس دي دو إكس كتساوي لينا شنو هي؟ هي لانتيغرال من 0 ل 1 ديال اف دو إكس دي دو إكس. وهنا عاوتاني ماشي 0 1، عيد دابا أنا ماشي بالي مع التمرين، يعني سوغ إي لانتيغرال سوغ إي من 0 حتى ل 1. شوف راه ممكن هادي تكون محققة وتكون اف ماشي كونفيرجون، ولكن إلا كانت اف كونفيرج يونيفورم و اف ان راه كونتيني فمباشرة هذا استلزام أنه إلا كانت هادي كونفيرج يونيفورم خصها تحقق هادي. ولكن تقدر تحقق هذه وتكون هاد اف ان ماشي كونفيرج يونيفورم، يعني كاين احتماليه ان هذه تكون محققه ولكن اف ان ماشي ما تكونش كونفيرج يونيفورم. ولكن الا كانت هذه ما محققاش فمباشره اف ان راه ماشي كونفيرج يونيفورمون سور داك لانترفال. اذا حنا نشوفوا هذيك واش محققه عندنا ولا لا، خصنا نحسبوا الليميت كون ان طون بلوس لانفيني د لانتيغرال سور اي ديال اف ان دو اكس دي اكس، ونشوفوا واش كيساوي هذه ولا لا. الا ما ساواهاش اذا راه اف ان نو كونفيرج با يونيفورمون. الا سواها ما نقدر نقول والو، ما نقدرش نقول هي واش كونفيرج ولا لا. ماشي الا سواها نقول كونفيرج، لا ما نقدرش ديك الساعات نستنتج. اذا هنايا لاحظ معايا ليميت كون ان طونفير بلوس لانفيني ديال لانتيغرال سور اي ديال اف ان دو اكس دي اكس. شنو هي؟ هي ليميت كون ان طونفير بلوس لانفيني. شنو هو لانتيغرال سور اي ديال اف ان دو اكس دي اكس؟ راه هو ان او كاري سور ان او كاري بلوس 3 ان بلوس 2. شنو هي الليميت بلوس لانفينيت؟ هذه هي الليميت بلوس لانفينيت ان او كاري على ان او كاري اللي هي واحد. اذا الليميت كون ان طونفير بلوس لانفينيت لانتيغرال سور اي ديال اف ان دو اكس دي اكس كتخالف لانتيغرال سور اي ديال اف دو اكس دي اكس. اذا هنا الليميت كون ان طونفير بلوس لانفيني ديال لانتيغرال سور اي ديال اف ان دو اكس دي اكس كتخالف لينا لانتيغرال من سور اي ديال اف دو اكس دي اكس. شنو هي اف دو اكس؟ اف دو اكس راه هي الليميت كون ان طونفير بلوس لانفيني ديال اف ان دو اكس دي اكس. اف دو اكس عاودت داكشي اللي كتساوي اف دو اكس راه هي الليميت كون ان طونفير بلوس لانفيني اف ان دو اكس دي اكس. اذا هنا كتخالفها ما كتساويهاش. الوغ اف ان نو كونفيرج با uniformément sur l'intervalle I هو l'intervalle 0,1 vers la fonction f. إذا بما أنها كتخالفها مباشرة يمكن لي نقول بلي la suite دي fonction f1 ne converge pas uniformément sur l'intervalle I vers la fonction limitée f. وهكا كنكون سالينا هاد التمرين رقم 15. نشوفكم في حصة مقبلة إن شاء الله مع تمرين آخر بالنسبة لسويت دي fonction.